يوغيان بالزبير اكيد مختلف واجواء كلش حلوة. بسيك اهل الزبير تعالوا وياكم خلينا نشوف الاجواء قدام. هذه وحده من سكك الزبير القديمة اللي راح يصير بيها فعالية قرقيعان. هسه انا اتصلت بصديقي ومنتظر يجيني حتى نبلش تصوير. يا اخي تحس فيها دفو، تحس فيها دفو، تحس فيها جيل الطيبين، حلوة. جاني صاحب عبد الرحمن، ممنون منك، قواك الله يا رحمن، ممنون منك. الله يسلمك. هاي السكة اسمها سكة الدغمان. خلينا نشوف ذول ايش الجهال. شوفوا ذول الجهال، شوفوا الاجواء، شوفوا اللبس مال القرقيعان. الله يعودكم ان شاء الله كل سنة وكل عام. هاي الحلوة، هلا شلونك؟ كلها طبت بهذا البيت جاي يوزعوهم، وهاي البقية هنا وجاي يشوفون كلها لابسين زي القرقيعان الخاص يفترون على البيوت. شوف ذولي طلعوا. ايش قد حصلتوا؟ شيخ ايش قد حصلت؟ لك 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 شوفوا يا هلا هلا شلونك حبيبي؟ هذا زين بغداد الحلو. شوف الوجبات الحلوة. ايش قد حصلتوا؟ يلا روح امشي امشي. هنا شغلوا دي جي. هذا اللبس الحلو تدريب. تمو تمو تمو. يلا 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 يلا. الاجواء هنا فد شي والله كلش حلو. wow هذا القرقعان هاي كلها تبع هالبيت. وزعوهم وزعوهم قرقعان، شوف شلون بالسهل. شوف بابا حالك كبير من الصغار. بلشوا يوزعون بيهم شوف. ما شاء الله جايبين قونيه، قونيه بقرقيعان جايبين. جيت منطقة الرشيدية وعندهم فعالية راح يدقون، هاي الجهال ملتمين وهاي المنطقة كلها ملتمة. جمعوا الجهال مثل ما جاي تشوفون، وهاي الفرقة جاي تتجهز على مود يصورون وياهم ويدقون بهذا اليوم. بدأوا يغنون ويطبلون والاطفال وياهم. سمع سمع. بلشوا يدقون، بلشوا. سمع سمع سمع. لا جاي سمع. بدت الاجواء، بدت الاجواء. احكوا لنا قرقيعانكم هم هيك؟ تحس نفسك بالكويت او بالبحرين مو بالزبير. حمد حمد. جاي يصيح بالاسماء، من اسمه موجود. حمو حمو. اهم شيء مكسب. هلا هلا. حمد حمد. هاي الزبيرية هاي. مثل ما شفتوا هذا قيعان الزبير كل سنة، وهذا الزبير يعطي حق كل احتفالية وكل مناسبة. لا تنسون اللايك والاشتراك، تعليق حلو مثلكم في امان الله.